اهلا وسهلا. في هذه الحلقه غادي نهضروا على واحد المنهج اللي تيتسمى من اكثر المناهج فعاليه. علاش؟ لان هذا المنهج هذا تيقدم لنا قيمه مضافه بسرعه اكثر من المناهج الاخرى. هذا المنهج تيتسمى المنهج التدريجي او المنهج incremental life cycle، يعني دورات الحياه ديالو تتمشي تدريجيه، تتمشي درجه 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 درجه. ما نظنش واش فايد لكم خدمتوا على شي منتوج جزئي، بمعنى ان هذا المنتوج ما تيتسناش حتى المرحله الاخيره باش يكون خدام، ولكن تيكون جزئي. كل جزء يقدر يعطينا قيمه مضافه للزبون، يعني يقدر يخدمه في كل درجه. بمعنى اخر اننا في هذا النوع ديال المناهج تنخدموا على المشاريع اللي نقدروا نعطيو قيمه مضافه في درجه، ماشي المشروع كامل، ماشي منتوج كامل، ولكن تقدروا نخدموا المنتوج في ديك الدرجة، والدرجة الثانية تنزيدوا عاوتاني خاصيات أخرى، الدرجة الثالثة تنزيدوا خصائص أخرى، وتنبقاو هكا حتى تنوصلوا للمنتوج النهائي ديالنا. تنظن مازال ما اتضحت لكم الأمور. على هذا الشيء حنا ما تنعطيوش غير نظري، تنعطيو ما هو تطبيقي. في هذا العصر ديالنا علاش قلت ان هذا المنهج فعال وفعال جدا؟ علاش شفنا الامثله. اي واحد فينا عنده تليفون، في التليفون كاينين تطبيقات. مثلا انت خدمتي على تطبيق تقدر تخدم عليه بهذا المنهج هذا. تخيل معايا انت خدام على تطبيق ديال الملابس لشي شركه، ففي الدرجه الاولى الا استعملنا هذا المنهج هذا نقدروا نقدموا واحد التطبيق فيه خصائص بسيطة، مثلا خاصية تسجيل، مثلا خاصية الادمين، يعني يقدر يدخل يشوف شنو تنسميوها الصفحة الأولى. يقدر مثلا في الدرجة الثانية تنقدموا خصائص أخرى، مثلا نقدروا نزيد واحد الخاصية تتكلم لنا على تاريخ الشركة، تقدر تهضر لنا على المنتوجات اللي كاينين في الشركة، وهكا كل مرة تنعطيو شي حاجة. يعني ما تحتاج الزبون يوصل حتى المرحلة النهائية باش يشوف المنتوج، ولكن في كل مرحلة في كل درجة تيشوف لنا خصائص. هكا الزبون تيكون عارف راسو كيفاش غادي الأمور، وكذلك يقدر يكون شي تغييرات وتمشي تغييرات كبيرة، تكونوا تغييرات بسيطة. مثلا النوبة الأولى ملي تيتفق هو والسيد اللي خدم له على المشروع تيقول له الهدف ديالي هاد التطبيق شنو بغيت فيه، والاسبوع الاول اذا كانوا تيحددوا مثلا المرحله الاولى تكون هي اسبوع، المرحله الثانيه اسبوع الثاني الى اخره. تيتفقوا على الاسبوع الاول الاهداف ديالنا. ملي تيعطيه هو التطبيق تيشوف هو يقدر يكون عنده شي تغيير، يقدر يكون عنده شي فيدباك، ولكن ما تيكونش كبير. مثلا اعتبرنا الدرجه الاولى خدم معي غير على الديزاين الصفحه الاولى، خدم على التسجيل، فغالبا ما تيكونش شي تغيير كبير. يقدر يقول له موديفي لي الديزاين شي شويه، يقدر يقول له مثلا في هذه الخاصيه ديال التسجيل زيد هاد لي كونديسيون، زيد هاد الشروط، مثلا عامل السن ولا العمل ديال السيد اللي يتسجل الى اخره الى اخره. كذلك تيحسن يعني هاد التغييرات اللي تنقوموا بها تيكونوا تحسين، تخليو الزبون راضي اكثر، وتندوزوا للدرجه الثانيه تنزيدوا خصائص اخرى. يعني تيكون الزبون غادي معنا درجه درجه وتيشوف القيمه المضافه ديال المنتوج ديالو الى نهايه المشروع. مثل ديال المشروع طبعا تيكون المشروع كامل كمل. هذا المثال ديال التطبيق، يعني التطبيق كامل تيكون كمل بالخاصيات ديالو كاملين، داكشي اللي كانوا اتفقوا عليه قبل. يقدر ما يكونش اتفاق مثلا مقارنه بالمنهج التنبؤي، ما تيكونش اتفاق واضح 100%، ولكن تكون عندنا رؤيه. يعني مقارنه بالكلاسيكي حتى هو راه تقريبا بحاله، راه تيكون عندنا اتفاق، غير هو اقل منه درجه، يعني ما تيكونش اكثر وضوح. لم نظرنا بهذا الرؤيه هذه. وطبعا راك مازال تكملوا معايا ومازال تعلموا اكثر ومازال نهضروا على هذا الشيء اكثر واكثر، وغادي تفهموا اكثر بالامثله وبالتطبيقات. هادشي علاش عجبكم الفيديو وعجبكم هادشي تنقدم، تابوناو باش تشوفوا ديما الجديد وتطلعوا درجه لقدام. ما عجبكمش هادشي نتمنى
بارطاجيو معايا شنو ما عجبكمش، تعليقات، اسئله، اراء، باش حتى انا نقدم راسي ونزيد درجه الى الامام. وامسيه سعيده.